बाहर जो लोग खड़े हैं वो भी सब में आ जाएं। अगर पीछे और लोग आ रहे हैं तो पीछे वाले हजरात बदला दे भाई। कंधे से कंधा मिलाकर सफेद सीधी कर लें भाई। नमाज शुरू की जा रही है भाई। जल्दी से आ जाओ भाई, सब में लग जाओ जल्दी से आके। नमाज शुरू की जा रही है भाई, सभी हजरात मुतवज्जा रहें। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिस सिरातल मुस्तकीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا وأولادا صالحا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت
ورحمة ومغفرة ما بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار یا رب العالمین۔ یا ارحم الراحمین ہم سب پر اپنا رحم فرما، یا اکرم المکرمین ہم سب پر اپنا کرم فرما۔ اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری لغزشوں کو معاف فرما۔ اے اللہ جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ جو لوگ ناحق مقدمات میں گرفتار ہیں انہیں بری فرما۔ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی عطا فرما۔ اے اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کے فیصلے فرما۔ اے اللہ یہ مبارک مہینہ گزرا ہے، اے اللہ اس مبارک مہینے کی برکت سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، تمام سیئات کو معاف فرما۔ اے اللہ صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ یہ بڑا بابرکت مہینہ تھا، رحمتوں والا تھا، عظمتوں والا تھا، اے اللہ استغفار والا تھا۔ اے اللہ اس میں بڑی رحمتیں آپ نے رکھی، بڑی رحمتوں کا نزول فرمایا، بڑی برکتوں کا نزول فرمایا۔ اے اللہ پورے سال اسی طرح ہمیں عبادتوں کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما، نوافل پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اپنا قرب عطا فرما، اے اللہ اپنے سے مانگنے کی توفیق عطا فرما، اپنی تکبیر بڑائی بیان کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ آج بڑائی کا سب سے بڑا دن ہے، اے اللہ ہماری طرف سے اس دن کو قبول فرما لیجئے۔ اے اللہ ہم اس میں آپ کی تکبیر بیان کرتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اے اللہ اس تکبیر کو قبول فرما لیجئے۔ ہم گنہگار ہیں، ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، سر سے پاؤں تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے اپنی تکبیر بیان کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آپ کے نبی نے فرمایا عیدگاہ میں جاؤ تو اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہتے جاؤ، اور جب اپنے گھروں کو جاؤ تو اس وقت بھی اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد کہتے جاؤ۔ گویا کہ اے اللہ آپ کے نبی نے فرما دیا ایک راستے سے آؤ دوسرے راستے سے جاؤ۔ اے اللہ آپ کا نبی بھی یہی چاہ رہا ہے کہ اللہ اکبر کی فضائیں عام ہو، اللہ اکبر کے جھنڈے کے تلے ہم رہیں۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہمیں اپنی بڑائی بیان کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنی بڑائی بیان کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ابھی ہمارے حضرت دعائیں تقریر فرما رہے تھے، وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ کی تلاوت فرما رہے تھے، اور یہی خلاصہ بیان کر رہے تھے کہ آج یہ تکبیر کا دن ہے، اس میں تکبیر کہی جائے، اللہ کی بڑائی بیان کی جائے۔ وہ بہت بڑا ہے، بہت اعلیٰ ہے، بہت عرفہ ہے، وہ خالق السماوات والارض ہے، وہ بدیع السماوات والارض ہے۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہم تمام کی مغفرت کے فیصلے فرما، ہمارے بڑے چھوٹے جو جا چکے اس دنیا سے ان سب کی مغفرت فرما۔ اے اللہ ان سب کی مغفرت فرما، اے اللہ ان سب کی مغفرت فرما، ہماری بھی مغفرت کے فیصلے فرما، ہمیں بھی مانگنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہماری ان تمام دعاؤں کو بطفیل سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين شاع الكفر في البلدان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم باها بهم ملائكته فقال يا ملائكة ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاء أن يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لهم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان فضله وأما أحكامه من صدقة الفطر والصلاة والخطبة قد كتبناها في الخطبة التي قبله نعم بقيت المسألتان فنذكرها الآن الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر الثانية كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أضعاف خطبة يكثر التكبير في خطبة العيدين يكبر بين أضعاف الخطبة يكثر التكبير في خطبة العيدين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام، وصل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام، وصلى الله عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين، خصوصا على خير البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى مزهر العجائب والغرائب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه المكرمين بين الناس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة وسائر المهاجرين والأنصار والتابعين الأبرار الأخيار إلى يوم القرار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم أيد المسلمين بالإمام العادل والخير والطاعات واتباع سنن سيد الموجودات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. हेलो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कि नामे रसूल पाक मिटाया न जाएगा, कि नामे रसूल पाक मिटाया न जाएगा। नामे रसूल पाक मिटाया न जाएगा। ये वो दिया है जिसको बुझाया न जाएगा।